عدد مكون من رقمين أحاد يقل عن عشرته اتنين. مثلا 5 و3 يا جماعة فرق بينهم اتنين، 7 و5 فرق اتنين، كله يا جماعة ينفع على فكرة. 9 و7 برضه اتنين، الشرط ده ملوش أي لازمة خالص حاليا يعني. طيب 5 أمثال مجموعهم قسمة 10 يساوي 7، هو ده الفكرة يا جماعة، يساوي 7 يعني إيه؟ هات 5 أمثال مجموع زائد 5 8، 8 ضرب 5 ب40، اقسم على 10 ده هيديني 7؟ طبعا لا مينفعش. 5 زائد 7 12، خلاص كده. ضرب 5 يا جماعة، ضرب 5 هيديني 60، هل 60 دي على 10 هيديني 7؟ لا هيديني 6، برضه مينفعش. هنا 6 زائد 8 14، 14 في 5 هيديني كام؟ 14 في 5 وأقسم على كام يا جماعة؟ على 10، هل هيديني 7؟ أختصر على 5 فعلى 1 على 5 فيها 2 على 2 فيها كام يا جماعة؟ ال7 هو الإجابة الصحيحة.